أونال وينه؟ فوق خانم. استني شوي لحتى خبره. ايسون خانم. ايسون؟ أونال صراف أوغلو، أنت شو مفكر حالك؟ ايسون، ايسون، ايسون استني شوي. ايسون عم اقول لك وقفي. ايسون، ايسون ممكن توقفي شوي؟ رجاء دقيقة واحدة بس. انت شو طينتك اونال؟ ولك انت شو طينتك من بين هالبشر قلي؟ ايسون انا حكيت مع الدكتور بامريكا، عم بيستنوكي، كل شي جاهز. انا طلبت منك مساعدة شي؟ انا طلبت منك مساعدة؟ انت باي حق بتشتري البطاقة؟ انت باي حق عم تبعت لي هالبطاقة على البيت؟ انت ملاحظ الموقف يلي حطيتني فيه قدام رفعت؟ انا ماني سائل عن رفعت، بس يكون رجال ويحافظ على حياة مرته. عم بتموتي قدامه وهو عم يتفرج، وبتعاقبيني لاني عم ساعدك. كبي هدول بالزبالة. أمرك بيك. واحكي مع اللي فوق تلبس ثيابها وتروح. حاضر.